او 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 ذا شو تخزف في تاكين catastrophe catastrophe ذا شو دواك. Franchement, aucun niveau, non, aucun caniveau, non, aucun niveau pour celui qui a fait ce caniveau. ذا شو دواك او ذا كيوني نخم في caniveau. Normalement ما نتسارن داك ما بغات تخدم التزويه تخدم دوك السار باش كنو تاين راه ما ذا ساون non وكاع خدمت تشوك ساون. Je ne sais pas pourquoi, parce que تفضلت deux sortes بومان لان ومان normal ترن ذاك الشر لان ومان مو يقو قرمود ترن ذا ساون ذي وهمان نا تفض مي les caniveaux trottoir ذا غنا تفض c'est pour autre chose بيك ارزدات pour les piétons يغاشي ارزدات سما سنيا فيكو قرمود يغاشي ادفغنا على marche من بعد pour éviter la masse populaire de tous les pays, pour éviter الازدحام المؤقت trottoir, pour éviter ذا مش قارن la guerre civile هذا من اذوفرين les trappes نيك تروتوار اذ dégorger فريد من بعد c'est bon اذ ينقص الازدحام المؤقت نغا تفضها peut-être puisque قارنا كي لما ناقي غتسالم داك السر donc نكوني يقثورا puisque نحفظ نلمذ امشي نتاشي كل l'environnement, finalement l'environnement ري واعر اما نقنا راه يكذب mais مدن ينقن سوا ما نني donc نكوني يقا نحفظ انا نلمذ امشي اناش اكذ وامان غنمشي اناش سداو وامان. Bah oui, il faut apprendre. باش تعيش سداو وامان دا شو يقن اي ثمثن اثي ستماثين ولي داغمي صباضنا normal اترنم واحد 20 اورو 200 300 في ثمورت اداغم les palmes. اش النظام باش كنتعيش الدوام انا مثلا في 36 اش نتخمض يفسن il sert à rien في ثمورت كواش خديم donc جيت انا دبوسين les nageoires باش تعيش مدوما يا مثلا في 36 à quoi ça sert داغم يعني في فرشو دايني كيزم نلقطن درنوم les matelas كيف كيف نلقطن puisque ديك من وما بورين اوث les matelas gonflables ارنوث كيف كيف les couvertures gonflables اكني مزعفن يوفياس نو قارمودي ومان الداين كنا وين تحوسم من بعد مش نيكس الزعفني اكوني دارنا ميدان ساكن يكون بوين. Bah oui, c'est comme ça. نغايا نغايا غيمير قسنطينه ها شو تنيض ايمير قسنطينه. ها نتمناو نتمناو ان شاء الله ما تتكررش هذه الظاهره اللي نقول ماهيش كارثه طبيعيه وانما يعني مياه زائده عن اللزوم. نيك ماهيش كارثه طبيعيه, c'est pas une catastrophe naturelle, c'est une catastrophe humaine, c'est-à-dire يا تي دقيقا, c'est-à-dire زمان كان يكزادنا في la dose من بعد. C'est pas une catastrophe naturelle parce que quand tu déclares catastrophe naturelle, les assurances دويا يا تخلص, c'est-à-dire veulent pas admettre بلي c'est une catastrophe naturelle خاصها كان هنا تي provoquée كم يا واحد. ما نقدرش نتكلم على الواد زياد اليوم الوقت وقت ازاحه الامور المخلفات تاع هذا المياه التي غمرت الطريق الوطني وبعد غدا سوف يكون هنا اجراءات اخرى وحديث اخر. الامور توقع مواطن يدخلوا المياه يعني للدار يعني جميع يعني normal مواطنين لا l'habitude من وما نسخاميش يعني شي عادي normal, y a rien spécial. وين ال problème تصديتش من ومن وين يعني في جميع البلديات توقع وين الناس تبني في مناطق لا ما كاش يعني ما كاش يعني امر كبير على مستوى الولايه. المشكل الوحيد هو متواجد عندنا على في النقطه هذه المتواجدين فيها الطريق الوطني رقم 27 على مسافه حوالي كيلومتر اللي غمرت المياه وغمرت الاتربه وترجع الامور ان شاء الله الى طبيعتها. نتمنى ما تكونش في امطار اخرى اكثر غزاره من اللي طاحت. نتمناو ما تكونش امطار خطيره اكثر غزاره وقيا وارث هو ما قد دوثان وقيا بغزارتين شو النظام. ونقول اليوم ما كانش في امطار كبيره كان في حوالي 10 الى 14 دقيقه تاع امطار. اي يا contradiction شتيات ان ياك نتمناو ما تكونش الامطار اكثر غزاره ام في كذاكين ça veut dire نغمو يف ثروه فلاس من بعد هناك على كل حال شي عادي 10 دقائق كان يدوثن نعم 15 دقائق كان يدوثن اثوا ما مكتو غاية ثمورت. Imagine مثلا ذي الشتوان قد يحون يدعو اسي قار ان شاء الله ديك هذا كفور dépasser 10 minutes, ça veut dire سوايع التصحر وريك ثرا كفور carrément نعم ما يوث كفور un quart d'heure 20 minutes تروح ثمورت complètement امشي ذاك الشيء في قرموذ اي ثم ثنتي ثماثيني هي كتوالي غادي ثمور ثمور مدن واي كتوفور على العام tous les jours consécutifs sans arrêt. Qu'est-ce qu'il faut? Tu fais le truc. Les bordures pauvres. Les caniveaux à la place. C'est des bordures كان pauvres. أكا توايم سان شوية تزويخين ديالنا. من بعد خاص ترضى ارمياتو اما انا ذا الدين ما يعدين وما ناردين اثني صراحه جون تيوث ذا كينا من بعد كتيوث تصب ومان نروح نساسيف اسيف نروح على البحر من بعد la vapeur ديال شي ديو un circuit fermé وريقس وريقرس ور ديد ورنغين ومان. من بعد مي نبض les tablettes effectivement مثلا les tablettes لا ماشي لاش كتفيش كتفن ذا شنو وياش دي كورسيني وياش وكي ظهر فيك توا la cantine كنقارن la cantine scolaire واش كورسي y a pas de chaises. mais هذا شو شوها من كيني امشي رمي les parents d'élèves واش حي اكي y a personne n'a osé dire quoi que ce soit ندفغنا مارشين نا دومونديني زرفان باراونسن y a personne sauf وكذا افغند روح نخدم une manifestation devant lycée نسن c'est un bon début. ابتدائية بن شويب الرشيد في ولاية جيجل وقفة احتجاجية أمام باب المؤسسة التربوية كرد على إجبارية تعليم أقسام السنة الرابعة اللغة الأمازيغية التي اعتبرها الأولياء لغة اختيارية حسب ما ينص عليه القانون، إضافة إلى البرنامج المكثف الذي أرهق أبنائهم. التغطية لنوال دولاش. ان القانون ينص باللي هي ماده اختياريه، وكيش تطبق هذه على المدرسه هذه ويقولوا مدرسه نموذجيه، ما تطبقليش انا على هذه المدرسه، طبق لي على 48 ولايه، ماشي تجي تطبق دروك على زوج اقسام. وعلاش قلعتوا غير خمسه وخليتوا الرابعه؟ باش تفرقوا الاولياء. ارجع ارجع وانت وعلاش قلعتي 4 سنين ما قلعتيش كلش؟ ها تلدات كان قموش ما لدات كان قموش كميه برام دا répondre روح petite minorité باش ما نقدروش ناثروا على السلطات. لا تقلعوا لنا هذه الامازيغيه، سواء تطبقوها على 48 ولايه سواء ما ديروهاش كاع، ما يقراوهاش ولادنا، on n'est pas obligé. انا بني كيقرا الامازيغيه، انا نحترم الامازيغيه، انا ماذا بيا نقراها، بصح كيش نقرا في الظروف هذه هذه واش راح يدير دوك بها؟ لو كان دوك تقري l'anglais à partir de la deuxième année تاع la première année j'accepte. Qu'est-ce qu'il va faire avec? C'est bon, c'est bon, zappé, zappé, ksana, ksana, franchement, j'ai jamais coupé une vidéo de TMS, mais je la coupe au milieu exprès parce que ثاقي ثاقي قالوا ثاقي نريبوندي قالوا ثاقي تقرا l'anglais à partir زعما كمية كاكي تقول يمكن تعرف ثاقي واحد وين ça sera le français à partir de la France, l'anglais à partir de l'Angleterre, le russe à partir de la Russie, etc. J'ai vu, mais j'avais pas le temps de télécharger une vidéo parce que j'ai vu un Algérien, il parle 50 langues écrites et parlées, 50 les langues. انك مازال درنو ويانو fracturé ولا كنقارن l'ouverture d'esprit n'est pas une fracture de crâne. انك 50 les langues ومازال يحفظ ما تمزوارو تمزوارو سينا لازم il faut généraliser le tout sur toute l'Algérie. Mais pourquoi تفيغ دارت مارشيض lycée متسادن ساعات les tablettes تروح على lycée il faut généraliser ce style d'enseignement, les tablettes pour tout le monde. راس نتباري la vérité وراون ما دادين le bus confortable climatisé السيني sauter داك les bus نعرف كنا داك les bus. Non, t'as pas fait ça. تما كي déranger يا finalement يا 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 سعدي انا جمال ولد عباس كيل في non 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 كش كش صوت صوت. Plus besoin là. C'est la haine, là, ils sont en train de semer la haine entre les Algériens. C'est grave ce qu'ils sont en train de faire. ايه جمال روح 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 انض شويه. جمال ولد عباس, attends, attends, جمال ولد عباس, on l'a pas vu, il a disparu pendant le spectacle et pourtant il était l'ami intime de Angela Merkel. Mais tu étais où? Tu étais où? عندها الليل كم شفتوه الامس؟ اه شفناه. تكونوا فخورين كلكم. فخورين. كيف كان يتكلم السيدة ميركل تسمع له وتهز راسها. شفتوه؟ عندنا رئيس عملاق. عملاق. يسمعوا له كلهم. قدم حياته لنا منذ عمره 17 سنة لحد الآن هو في خدمة الجزائر. شفتوه البارح؟ أنا ما شفتوش. انت ما شفناكش عندها دير شي جمال ولد عباس parce que pendant ce temps-là il cherche l'interprète pour l'allemand يوفينا راه وين غادي ترجمن هو اونجينا ميركل تدير حمدو مزوخنا حمدو يحيى. Désespérément, ils n'ont pas trouvé un interprète pour l'allemand. Tu étais où? Je grand docteur d'État, major de promo, Angela Merkel, de l'Allemagne. Tu étais où? Bon, بوتفليقه نزرى بلي الزعيم y a pas de problème, il est intouchable, ainsi de suite, عملاق, tout ce que vous pouvez, mais moi je l'ai pas vu. ما ثواتشينيش قاعد la vidéo. Je veux bien voir une vidéo comme ça كامنا. Moi je suis l'homme de la vidéo. Ah oui, il va bouger, il va bouger. Il va bouger. Normalement, il va bouger. Hein. Parce que ce qui est devenu en pleine télé. Hein. Normalement, il va bouger. Je gagne la vidéo, je gagne une carte postale. La photo qui n'est pas. Je n'ai pas vu un geste. Le moindre geste, je ne l'ai pas vu. Mais je crois qu'ils sont en train de nous préparer psychologiquement pour nous faire avaler la pilule en douceur avec une. Ils sont en train de nous préparer. C'est-à-dire que le problème, c'est qu'il les honnêtes propres, non. Est-ce qu'il a bougé ou est-ce qu'il n'a pas bougé? Donc le prochain président qui va nous gouverner, je ne sais pas qui, hein, il parle. Vous avez vu? Il a bougé, il a parlé. Oui, mais il parle, il bouge, il ne fait rien. Si lui, il ne fait rien, nous, on va bouger maintenant. Nous, les Algériens, comme ils bougent, d'ailleurs, on a demandé un garçon, il demande un passeport à l'âge de 6 ans, il a demandé le passeport, mais ça traîne, ça traîne beaucoup, le passeport. D'ailleurs, اسمع يا مك دي جي خمية كنت دي طاوق ديريكت بون اكن تزرا من سالي فان دونو فان اش كاين ديون بقشيش يظلي انك فا يوفيا سوق رموز لا صغار انك نعرف بلي كابتي مغرب بيان باسكو فدين ماشي لا فريكونسي فدين وين اون اتش دي ديكو يفا اشتي ان ديكودور نيميريك اتش دي بور كابتي ني سي فري يعني يوفيا سوق رموز انك والله هذا صح اش كاين لا فيديو فريمون يوفيا سوق رموز الي يوفيا سوق رموز اري وداز أيوفقا وقرموز يعني أبو داود النار أيوفقا وقرموز فوالا يوفيا وقرموز رقص تمطوط أسان سوري عياط الشوط تسمور الشعبي النجلة وريجي ثمور نكارو ذقوان يغرق ثبور يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.